أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء. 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 اللهم
إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء
اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني
أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء
اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء
اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا
إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا
إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت
سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين